اخوتي كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي، حتى هما شميعات، وهذه حتى هي كبيرة، وهادو هذه الكيكه. السلام عليكم متابعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد. خوتي خواتاتي العزاز الغاليين، كما كتشوفوا اليوم ديال التخمال، اليوم ديال الروينه، اليوم ديال بيت النعاس. راكم عارفين كنت قلبه الناموسيه لحدا السرجم، ودابا غادي نبدل الديكور لبيت النعاس عاوتاني ونيطويو شوية ونخملو شوية. راكم عارفين رمضان كامل ما هزيتش بيت النعاس، تقريبا شهر ديال رمضان كامل خملت قبل رمضان، اما منين دخل رمضان ما خملتش نهائيا مع الصيام والعيا وداكشي، ما غاديش نقدر نهز هادشي في رمضان. ولكن واخا هكاك اليوم الاخري سيدنا رمضان، اليوم اللي بقى لينا واخا صايمين، ولكن غادي نتقاتلوا، غادي ندير اكثر من المجهود ديالي باش غادي نخمل هذا البيت هذا، نبدل الديكور للناموسيه. ها انتم انا غادي نقلب الكاميرا باش نوريكم ان شاء الله. ما تنساوش like الفيديو، تبارطاجيو مع الحباب والاصدقاء، وجزاكم الله خير الجزاء وشكرا لكم. انتم اخواتاتي بيت النعاس هو هذا، رد هكايا السرجم، رد الراس لحدا السرجم. دابا غادي نبدلو الديكور، ها انتم كما كتشوفوا. دابا غادي نخمل هادشي ونسيق البيت. واخا المتتبعين انتم كما كتشوفوا زيت السداده ديال الناموسيه، الناموسيه هي عاوتاني كما كتشوفوا حتى هي وقفتها هنايا، وديك الخشبة ديالها صافي. انا شطبت داك الزبل حاشاكم اللي كان في البيت، صافي دابا غادي نجفف ونطلق الناموسيه. اخوتي كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال بيت النعاس من بعد ما بدلته. وهنا غادي نوريكم واحد الشميعات يا البنات كيحمقوا. هانتوما كما كتشوفوا هاد الشميعات راه صايبتهم راسي، هاد الكويسين كنت صيفطتهم لي واحد المتتبعه غالية على قلبي، ربي يحفظها ويسترها في هاد العواشر يا ربي يا الحبيب. كانت صيفطت لي مسكينه هاد الكويسات هادو صغيورين، كانت صيفطتهم لنور، قالت لي تلعب بهم نور، ولكن انايا هذه كانت صيفطت لي منها جوج ديال الملحة والكمون هكايا في العيد وداكشي، وتهرسوا فاش طاح لي البلاكار، الا عقلتوا البلاكار فاش طاح وتهرسوا لي الماعن كاملين. تهرسات اختها وتهرس داك الطبيص اللي فين كيجلسوا، كان فيهم واحد الديكور كيحمقوا. هادو بقاو فيا بزاف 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 والله العظيم الا بقاو فيا اختها والطبيصل ديالهم فين كيجلسوا زويونين هكا، الملحة والكمون، الكيتشيب والمايونيز، يعني الديكور ديالهم كيحمق. يعني بالحكم ان تهرسوا الطبيصل ديالها واختها بقات غير هادي، ودرت لها حتى هي الشميعه بحال هكايا. وهاد الكويسات حتى هما صغيورين هكا درت لهم حتى هما شميعات، وهادي حتى هي كتضوي في الليل، حتى هي راه درت لها واحد الشميعه لتحت انا غنحلها، حتى هي درت لها وحيده هكايا في الوسط. عرفتوا في الليل كي كيجي واحد الديكور حتى الليل ان شاء الله ونصورهم لكم وتشوفوا الديكور فيهم كي كيجي كيحمقوا. يعني غير واحد الحاجة اللي هي بسيطة كتصايبها بيدك هكايا، البساطة راكم عارفين اختكم حسنيه دائما البساطة. بالنسبة لهاد الشمع اخوتي كيفاش تصايبتو، شديت الشمع عادي ذوبتو، راه مازال عندي واحد الكاس دابا نشاركو معكم. شديت الشمع عادي ذوبتو وحيدت له هذا اللي كيكون لداخل ديالو، حيدته على جنب وذوبت غير الشمع وزدت له هاد الملون باش عطى هاد الملون هكايا، زدت له داك اللي كيكون في الفرماج الاحمر، داك الشمع اللي كيكون في الفرماج الاحمر كيكون احمر هكايا من الفوق، هذاك راه شمع حتى هو راه كيذوب، زديتو معاه ورشيت فيه الريحة، يعني اي ريحه عندكم في الدار كتعشقوها فيه الريحة دابا كيحمق. رشيت معاه الريحة والشمع وداك ذوبت داك الشمع ديال الفرماج الاحمر اللي كيكون من الفوق وذوبتهم، وشديت هذه هكايا بالمقيبط ديال الحوايج هكا ودرت لها هكا وخويت داك الشمع هنايا صافي حتى عقدها. نتوما كما كتشوفوا دابا ولا شميعه، دابا غير كتشعل هاد الشميعات كتعطي واحد الريحة في البيت كتحمق ديال الريحة، حيت رشيت فيه الريحة مزيان. دابا غير كتشعلي هاد الشميعات كتعطي واحد الريحة في البيت زوينة. هانتوما كما كتشوفوا الدويكر ديالهم حتى الديكور ديالهم جا زويون هكايا، تشعلهم هكايا جاو زويونين هكا في البيت. المهم هنايا هاد اللوحة هادي راها اللوحة ديال ولادي، كانوا كيكتبوا فيها بالطباشير، هانتوما كانوا كيقراو فيها ويكتبوا فيها بالطباشير. حيدتها لهم حيت ما عنديش الراس ديال الناموسيه، عندي غير دوك جوج سدادر وحطيت عليهم الماطله، وشديت ديك اللوحة ديال ولادي ودرتها هنايا وغلفتها بهذا الثوب هذا اللي كان عندي حتى هو، كانت صيفطاتو لي الحبيبة الغالية ام امين الله يصيفط لها رزق، اللي كانت صيفطات لي مسكينة اللي فرشات لي الدار كاملة، كانت صيفطات لي حتى هذا التويب هذا ودرتو هنايا حتى هو. وهاد السينتات حتى هما زوقت بهم بحال هكا. المهم كنخلقوا السعادة والبساطه، ماشي حاجة اللي هي بسيطة جدا، وراكم عارفين يعني ضروري خاصنا نخلقوا السعادة من اي حاجة. صافي هنايا درت هاد الكوافوزه ما عنديش فين غنديرها، حطيتها تما صافي، ودرت لمط الناموسيه ديالي بحال هكا، قلبت لها عاوتاني الديكور. وصافي هنايا عاوتاني درت المراية، وهنايا الكوافوزه الكبيرة هانتوما كما كتشوفوا. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال بيت النعاس ديالي. الصراحة اللي عجبني هاد الديكور هكايا جا غزال ما شاء الله. الله يحفظكم ليا خواتاتي وخليكم. وهانتوما خواتاتي الشميعات ما شاء الله منين جا الليل وصورتهم لكم، واخا درت الروتين بالنهار ولكن منين جا الليل وصورتهم لكم. شوفوا المناظر ديالهم تبارك الله ما شاء الله كيفاش جا. ها انتم خواتاتي كلشي تبارك الله غزالين وعاطين واحد الريحة كتطلع منهم يا سلام، وحتى المنظر ديالهم الصراحة فن غزالين. وها انتم خواتاتي انا طفيت هادي خليت غير هادو. ها انتم كما كتشوفوا المنظر كيجي يا سلام. نطفي عاود دوك الشميعات عاوتاني ونخليو غير الكبيرة. وها انتم خواتاتي من بعد ما طفيتهم كاملين شوفوا الديكور ديالها بوحديتها كيفاش كتجي ديال هاد اللعيبة. كنت شريتها من مراكش الصراحة، اللي كيجي المنظر ديالها حتى هي كيحمق. شوفوا سميتو الفانوس. شفتوا ها هي الشميعه لداخل، المنظر ديالها كيحمق هكايا بوحديتها. وديك الطبيعة ديال اللي في الحيط كتجي زوين. وانتم المتتبعين حنا جينا باش ناخذ لهم الحويجات. الحمد لله يا ربي اللي تسنى يتسنى. المتتبعين الحويجات حنا جينا كناخذوا للدراري الحوايج. طالو ولكن عندي جاتو كبيرة، خل 10 جاتو كبيرة. شتي اخواتاتي هادو هما المقادير. عندي هنايا 8 د البيضات، وعندي كاس د الزيت، كاس د السنيده، وكاس د الحليب، وشوية ديال الخل، واحد المعلقة د الخل، وعندي هنا خمارات من طبيعة الحال، وهنا الشوكولاط للتزيين ديال الكريمة، وهذا ديال ال vermicelle ديال اللي غادي نزين به داك ال mini cake. هنا شوية الكركاع حتى هو اللي غادي نزين به. وهنايا les moules ديالي دهنتهم وخليتهم هانتوما كما كتشوفوا، هما les moules ديالي دهنتهم بالزبده وبالزيت ودرت ليهم الطحين. وهذا ال moule الكبير اللي غندير فيه الكيكه الكبيرة هو حتى هو راه مدهون هنايا. صافي دابا انا عندي الخلاط الكهربائي غادي ندير فيه البيض هو الاول. بسم الله توكلت على الله. كتشوفوا من بعد ما بحال الخليط ديالي حتى ولا على هذا الشكل هذا، ولا ابيض، يطلع البيض يا سلام يا سلام يا سلام يا المتتبعين كيف كتجي هاد الكيكه يا سلام. هكا ولدي شد مني، بقى تشد مني ولدي الله يعطيك الرضا. دابا صافي اخواتاتي هنايا غادي نقسم هذا الخليط هذا اللي فيه المسائل كاملين، غادي نقسمو باش واحد النص غندير فيه الكاكاو وواحد النص غادي ندير فيه غير ال vermicelle. فهمتوني اخواتاتي؟ صافي هنا اخواتاتي الخليط الاول غادي ندير واحد الخماره وغادي ندير ال vermicelle. هانتوما كما كتشوفوا غادي ندير شوف شنو غديري ماما، شنو غادي ندير فيها واحد الخماره. صافي وغادي ما عنديش شي هذا كبير اللي غادي ندير فيه. صافي كنغربل بحال ما هكا، نحط هذا غير هنايا وغادي نزيد هذاك عندك بنتي، وغادي نزيد واحد جوج معلقات ديال vermicelle اسود. صافي وغادي نحرك بسم الله. كما كتشوفوا الا خصنا دقيق من طبيعة الحال غادي نزيد. نبقى نزيد الدقيق حتى نلقى يعني داكشي اللي انا كنقلب عليه، داك القوام اللي انا غنقلب عليه. خواتاتي كما كتشوفوا القوام ديال الكيك اللي هو هذا، غادي نفرغوا في هاد القوالب هادو. بسم الله توكلت على الله. نفرغ فيهم بحال هكا كاملين باش نخلي لهم شوية ديال l'espace فين غادي يطلعوا. صافي اخواتاتي غادي نزرب على هذه بالزربه، بحيث دابا صافي درت فيهم هادو الخمارات، غادي نزرب حتى على هذه بالزربه دغيا. غادي ندير الدقيق دغيا باش نديرهم ندخلهم في الفرن في مرة واحدة، باش ما غاديش هذه غادي ندير فيها جوج خمارات، غادي نزرب عليها دغيا. صراحة انا ندير غير وحده واقيلا يمكن بركة، حيت انا اصلا ما عنديش الغرض بها تجيني عالية بزاف، انا عندي الغرض بها تجيني هابطة باش ندير عليها الكريمة تجيني الكريمة زوينة. شفتوا اخواتاتي؟ وغادي ندير الكاكاو، غادي نزيد الدقيق، دابا غادي نخلط مزيان. وصافي خواتاتي، دابا صافي وجدات. هنا غادي ندير هذا الكركاع هذا كما كتشوفوا، وغادي نزيد له شوية ديال الدقيق يتمرمد فيه مزيان. علاش؟ باش ما يهبطناش لتحت. الا بغينا نديرو هكا المكسرات، اللوز ولا الكركاع ولا اي حاجه، خصنا ضروري ومؤكد نديروها هكا. باش راني خويت داكشي اللي باش صايبت، عاد دابا باش زدت هذا الكركاع هذا اللي غادي اللي درت هنا، شوف باش ما يهبطليش لتحت يتحرق. صافي دابا ها هو المسائل ديالي، كلشي ناضي. دابا انا غادي نجيب القالب ديالي هنا باش نخوي فيه الخليط، باش ندخلو من الفران في مرة واحده. بسم الله. ودائما الكيك فاش نخويوه خاصو يجينا بحال هكا، نطلعو يدينا الفوق ونخويو باش كيجي مفخفخ من الداخل، فهمتوا؟ نتمنوا ان شاء الله يا ربي هذا الكيك يخرج مزيان. صافي دابا غادي ندخلهم للفران باش نصوب الكريمة اللي غادي نزينهم بها. وهنا خواتاتي كما كتشوفوا غادي ندير الكريمة اللي غادي نصايب بها. غادي ندير بسم الله توكلت على الله، غادي ندير طرو ديال الحليب. انا عندي الكيكه وعندي هنا غندير طرو ديال الحليب. الطرو غادي نزيد شوية من هذا اللي شوية هكذا ديروه في الثلاجة، شوية من هذاك اللي مفتوح. صافي دابا هنايا غادي ندير انا هنا خصني ندير مايزينا، انا ما عنديش مايزينا دابا متوفرة، عندي غير crème pâtissière بحال crème pâtissière بحال مايزينا. ندير 2 معالق، 3 معالق مايزينا، ندير شوية و2 معالق كبار ديال الكاكاو. هانتوما كما كتشوفوا هنا هادو 2 معالق ديال الكاكاو ومايزينا. هنايا غادي نزيد 3 المعالق كذلك ديال السنيده. انا غادي نزيد انا direct من هاد الباكيه حيت عاد جبتها حيت سالات ليا. 3 المعالق حتى هما ديال السكر، وغادي نخلط هادشي بارد بعدا مزيان حتى ينسجموا لي مع بعضياتهم. عاد ندير فوق البوطه باش ما يتعقدليش. الا درت فوق البوطه وعاد نبقى نصايب غادي يتلصق. دابا حتى نخلطهم مزيان صافي، غادي نشعل البوطه ونبقى نخلط بالتخليط المستمر حتى ان شاء الله باذن الله هي تولي. دابا خواتاتي كما كتشوفوا الكريمة ديالي هي هذه من بعد ما عقدات. صافي كنطفي عليها وكندير لها الشكلاط. صافي كما كتشوفوا عندي هنايا 5 دراهم ديال الشكلاط. دابا عاد غنديرو باش يذوب، نبقى نخلطو حتى يذوب ان شاء الله باش نديرو الكيكه ديالي. منين نجبدها من بعد شوية ديال الماء مع شوية ديال السكر سنيده باش نسقي الكيكه ديالي. صافي الكيكه ديالي هنايا هي طابت، نتوما كما كتشوفوا القوام ديالها انا ما بغيتهاش اصلا تجيني طالعه بزاف. وهادو هما les madeleines اللي درت اولا ال mini cakes. خليكم معايا تنزيد. خواتاتي كما كتشوفوا هادو هما les mini cakes ديالي اللي زوقتهم نتوما بالكريمه بحال هكا، ودرت لهم قرقاعه هكايا من الفوق، جا هاد المناظر ديالهم حتى هما كيحمقوها نتوما كما كتشوفوا. هذه الكيكه الكبيرة اللي درت لها حتى هي الكريمة كما كتشوفوا، درت لها شوية ديال ال vermicelle كحل هكايا من الفوق. غادي نخليهم حتى الصباح العيد ان شاء الله. دابا غادي ندخلهم للثلاجه باش يزيد هاد الكريمة تشد راسها مزيان حتى الصباح ان شاء الله باذن الله. وشكرا لكم اخواتاتي والله يسهل عليكم.